أنا مالي مذنون، أنا مالي مذنون، قوم أنا كف مالي الجدار مذنون. الصمت وارمي كل سنين القتل القهر الظلم السل الخوف سرقوا بلادك قوم شوف قصة مكشوفة والمجرم معروف لا تكمل عمرك مظلوم فريت جناحاتك عالكون قوم سوريا صارت مزرعة الحاكم ولد بدنا نعمر سوريا بلد واحد للكل بدنا سوا نبنيها كرامة وحرية وعزم إلنا حق لو تنشق الدنيا شق ما رح نرجع فجر الحرية عم يطلع صرخ خلي الدنيا تسمع لو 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 لا لي لو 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 لا لي الله محيي شوارعك يا بلادنا لو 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 هزينا الأرض بصوت الكل ارحل يكفي زل هزينا الأرض بصوت الكل ارحل يكفي زل لا للموت ولا للزل لا للموت ولا للزل ارحل اللي بده الشبيح الأول اطلع انا بعرف انه جواتك لك لا تقاوم شو عم تستفاد من المقاومة كلنا منشبه بعض كلنا نفس الجنس نفس الترتيبة انا ما بشبهك لا ما بشبهك مفكر انك مثال للعالم العالم بشع مثل الوحش اللي جواتك عن شو عم تدافع؟ عن أي قيمة؟ العالم تخلى عنك وتركك مع وحشك بدك تكون مسيح؟ بدك تعمل إنساني وقوة؟ ما حخلي فيك شي بيشبه انت هون بعالم تاني ما في غير الوحش أنا خسرت أهلي وأصدقائي ما رح خليك تحولني لوحش مثلك ما رح خليك أنت جوعان إيه وعطشان للدم مثلي الغل اللي جواتك انت وحش وقد ما خبيت الوحش حيطلع انا بعرفه ربيته من 40 سنة وشفت كيف عم يكبر ويكبر ربيته بالخوف وبالكراهية زرعته فيك وهلأ لازم يطلع ويدمر كل شيء خلي البشاعة تطلع وخلي الحقد يشفي غليلك هي أنا قدامك إيه طلعوا للوحش إيه طلعوا طلعوا عم أقولك ما قلت لك أنت وحش مثلي Hmm.